او اثناء مقابله تجمع بين المنتخب الجزائري ومنتخب الكونغو، اللي وثق بالصوت والصورة عملية او طريقه او كيقول اني تبولت في الملعب، حتى ولا ما كانش داك الشيء او كان، لكن بالصوت والصورة هذا يعني قلة احترام، اهانه داخل الملعب، وتوثق بهذا الصوت وهذه الصورة هذه بحال هكا وتقول هذه الكلمة هذه انا تبولت او ما تبولتش. انت خلف الكواليس ما عرفتش شنو واقع، ولكن انت في الصوت والصورة كتوثق الناس انك درتيها. يعني هذاك الكلام اللي كتقول راه هو بحد ذاته يعني قلة ادب. وكتب كذلك ما وجدوا داخل او عفوا في القلب الهاتف ديالو اشياء اخرى، سب، اهانه الكرامة ديال الانسان، بزاف د الحوايج. اذا سمعتوا الاحكام اللي هي 3 اشهر و500 درهم اللي هي غرامه. كما كتعرفوا هذاك ملعب مولاي الحسن، ملعب الناس كتجي تتفرج فيه، كتجي تشجع المنتخب ديالها، احترام كل واحد عنده بلادو كيشجعها، ولكن ماشي بديك الطريقه. كل واحد كيمثل بلادو. انت سفير لبلادك لذيك اللحظة انك كنتي من المشجعين الجزائريين اللي غادي تشجع بلادك، خصك تكون سفير لبلادك، يعني غتحط واحد الصورة زوينة وتمشي بحالك. اذا الى هنا انتهى.